أنا يا الحسن ما ردت أكتب أفكار تتشابه مثل كل سمعته. أنا يا الحسن ما ردت أكتب أفكار تتشابه مثل كل سمعته. إذا قلت لك كريم ايش غيرت بيك؟ شنو الشيء الجديد بهاي جبته؟ أنا يا الحسن ما ردت أكتب أفكار تتشابه مثل كل سمعته. إذا قلت لك كريم ايش غيرت بيك؟ شنو الشيء الجديد بهاي جبته؟ جدك يحكي بعزوبيته جبريل، جدك ضيف بديوانه جبريل. إذا مولاي أكيد ايش تطلع أنت؟ بمضيفك ما طرق واحد على الباب، بمضيفك ما طرق واحد على الباب، لأن بابك أساسا ما طبقته. أظل لو بابك معطل له خطار مثل حيدر بجفك شاقلعته. كريم كريم وما أشك بهاي وياك، الكرم منك أخذها لك شهرته، ولكن ليش سيفك قل مذكور؟ ولكن ليش سيفك قل مذكور؟ أكاد أن أرد أقول لك ما لمحته. حكت بالنهروان بسيفك رقاب وساويت ابنه ملجم من ضربته. اكو سر بعدم تسليط الاضواء عليكم، ما وصل كل فعلته، كل القرر التاريخ يرويه مضمون الحسن فشلت ثورته. ثورة بدون جرة سيف معقول؟ وانت ابن اللي يحلفون بيمنته، هذا الما كتب عن سيفك يجوز ذاك الوقت شارد من شهرته. مسالم بس بمعنى رفعة أخلاق، مو معناها سيفك ما رفعته. عطر الورد من تتنفسه الناس يوصلهم دفاعا عن وردته. حاشاك انكسار الجيش يثنيك، جدك قاتل واحد بمرته. ذو الفقار غير بيتكم كان ذاك تحلف الجن بضربته. مخطط جعده هسه قبالي مكشوف، مخطط جعده هسه قبالي مكشوف، وتوضح الدافع واكتشفته. خافوا لا تعاصر طف الحسين وبعد فوق ابو فاضل تطلع انت. صلوا على محمد وال محمد.